في بعض الأحيان بتبقى مجبر على إنك تقعد في حصص أو محاضرات مش عايز تحضرها، رغم إنك بتبقى عارف المعلومات دي مسبقا أو مدرك إنها مش مهمة ليك. بس هتعمل إيه بقى؟ إحنا هنقولك تعمل إيه عشان تخلي الوقت الممل ده يبقى مفيد وممتع بالنسبة لك. خلي بالك، لو المحتوى اللي بيتشرح مهم ليك بس انت اللي مكسل تركز، شوف الفيديو اللي فات عن خطوات للتركيز في الدراسة، أكيد هيفيدك. لو شايف ان الوقت ده هيعدي من غير ما تستفيد فيه، يبقى لازم تحرص انك مش هتضيع وقت غيره. طلع ورقة وقلم واعمل جدول أعمالك لبقية اليوم مثلا، أو نظم جدول لمذاكرتك على مدار الأسبوع، أو حتى اكتب أهدافك على المدى البعيد. كل ده هيوفر عليك وقت بعدين وهيخليك تعمل الحاجات دي من غير تفكير. واحدة من الحاجات المشهورة اللي ممكن تعملها هي انك تحل الواجبات او الاسايمنتس المطلوبة منك، سواء لنفس المادة او لمادة تانية. ده هيخلي مش وراك حاجات كتابية كتير تعملها. الجميل في الموضوع انك هتظهر كأنك مجتهد وبتكتب ملاحظات الدرس وكده. مارس مواهبك. لو بتعرف ترسم، تكتب قصص، او حتى تكتب اغاني، الوقت ده ممكن يبقى مثالي لحاجة زي كده. مش هتصدق كم المواهب اللي اصحابها كانوا بيناموها في الاوقات دي وبعد فترة تميزوا فيها وبقوا محترفين. لو موهبتك انك بتغني او بتعزف، اعتقد تأجلها لوقت تاني. مارس حياتك الاجتماعية. اكتب مسجز لأصحابك او قرايبك تطمن بيها عليهم. كتير مننا مش بيقوم بمهامه الاجتماعية بسبب الانشغال في الدراسة، بس من النهاردة تقدر تسأل عليهم من حين لآخر في اوقات المحاضرات الغير مهمة. علم نفسك لعبة مسلية. العب بقطعة نقدية مثلا، او بقلم، او العب روبكس كيوب. بمجرد ما تعلم نفسك حاجة من الحاجات دي، هتقدر تتخلص من أي وقت ممل يعدي عليك بعد كده، مش بس المحاضرة دي. ممكن كمان تقرأ كتاب. من المعروف عن القراية إنها بتخليك تندمج وما تحسش بالوقت اللي حواليك، وسواء بتقرأ في كتاب علمي أو رواية، في كل الأحوال هتستفيد وهتتخلص من الوقت الممل اللي انت فيه. شاركونا في الكومنتس الطريقة اللي بتستخدموها في تحويل الحصص المملة لوقت ممتع، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وشير للفيديو وتشوفوا فيديوهاتنا اللي فاتت.